السلام عليكم. اليوم حبيت اسوي خبز عروق شوية مختلفة. طبعا عندي هاي لي ولحم مثروم ثرمته بالايد، زائد بصل، طماطة. عندي البصل اخضر وشوية كرفس او بقدونس، ثوم هسه دقة، وملح وكركم وفلفل اسود. وهاي عندي عجينة هسه راح كلهن اضيفهن او طحين. هاي عندي المكونات، سهمكم العافية، انتظروني. هسه راح اضيف له هاي قد كاسة طحين، وهسه راح اعجنه حتى اقلي الكباب. هذا الكباب عروق عراقي، انتظروني. هسه طبعا عجنته بالايد هالشكل هذا، شوفوا ايش قد حلو اللون ماله والشكل، بس انتبهوا لا تكثرون الطحين. وهذا كلش شفتوا شلون. هسه راح اخلي دهن على الطاوة، تكون درجة الحرارة عالية، وبعدين هذا واخيرا هذا كبابي العروق، يجنن ويخبل ومقسب واحلى كباب. سووا نفس هاي الطريقة اللي سويتها انا، وسامكم العافية علينا وعليكم.